السلام عليكم. مرحبا بكم عندي ومرحبا بيا عندكم. اليوم راح ندير لكم ان غاتو شوكولا فريمون بنين بنين بزاف بزاف. هي يشبه لي بار دو ليون تاع الخارج. بون عندنا في هذه الوصفه واش نسحقوا 50 غرام تاع زبده اللي هي ملعقه كبيره ونص. عندنا 50 غرام سكر غلاس، هي زوج مغارف كبار تاع لما يعادل زوج مغارف كبار. عندنا 125 غرام تاع فرينه اللي هي 4 مغارف كبار. عندنا زوج مغارف كبار تاع غفريت مرحي، وعندنا قريصه صغيره تاع ملح، عندنا حبه بيض، وعندنا نص مورفه تاع لاباط تارتيني هذه شوكولا. دوكا نبداو في التحضير. ثاني عندنا الحشو تاع هاد لي باغ دو شوكولا. عندنا كاس تاع غفريت مع مغرف ونص تاع لاباط تارتيني، هذه الحشو. ولي كلاصاج غورمون ولا كلاصاج فيغيرو، كل واحد واش يقولوا. عندنا 120 غرام تاع شوكولا نوار ولا ولي، وعندنا كاوكاو مقريي ماشي مرحي رقيق، مرحي خشين كما راكم تشوفوا هكذا. فوالا دوك نبداو في تحضير العجينه. فوالا العجينه نبداو بالزبده، هي الاولى تكون طريه كما راكم تشوفوا. نزيدو لها سكر غلاس، نخدموهم شويه هكذا حتى تولي اون كريم. بعد ما خدمنا العجين اسمو لا مارغرين مع السكر، نزيدو الحبه تاع البيض، نزيدو ندخلوها مليح مليح حتى تولي هوموجين، ان ميلونج هوموجين. بعد ما خدمنا الميلونج تاعنا نزيدو لاباط تارتيني. فوالا نزيدو نخلطوها. هذه سون بات سابلي عاديه، برك نزيدو لها هذه لاباط تارتيني ونزيدو لها الكفريت ما نزيدوش دركا حتى نديرو الفرينه باش ما يتشمخش، باش تبقى هذيك الكروستيون تاعو تاع القرمشه هذيك. هنا نسيت ما قلت لكمش اون بانسي تاع لا لوفور مع قريصه صغيره تاع ملح، وانا نديروهم من درك ونديرو الفرينه نديروها على زوج مرات. فوالا لازم نستعمل يدي. هنا كما راكم تشوفوا مازال ما تلمدتليش بهاد 25 غرام 125 غرام. راح نزيد مغرف كبيره. هنا كل فرينه كيفاش. فوالا هاني كي زدت مغرف هاي تلمدت. دوكا نزيدو الكفريت هكذا. ندخلو مليح في العجينه. دوكا العجينه تاعي واش ندير لها، نديرها في سيلوفان ونخليها تريح في فريجيدار بوندون 15 مينوت هكذاك ولا 20 مينوت، هي قد ما تريح مليح. فوالا باش نلمد العجينه ندير شويه فرينه في لو بلون طرافاي تاعي. فوالا ونلمدها شويه فرينه. فوالا هكذايا. ونديرها في السيلوفان.
نحدها مليح ودوك نحطها في الفريجيدير نغطوها مليح ما نخلوش حتى بلاصه تبان. فوالا هكايا. بعد ما ارتاحت لاباط تاعنا هايليك نوجدو دو كاري هكذا تاع البابي سولفوريزي باش ما نديروش الفرينه وثاني باش تسهل علينا الخدمه. نديرو هكايا ونعبزوها شويه بيدينا. في هاد الحلوه نسحقو هاد ليمون هادو باش يجو كامل على حبه وحده وقيس واحد ما يجي كبير على الاخر. فوالا نحلوها كامل ايبيسور رقيقه دوك نوريكم شحال ليبيسور. فوالا هاوليك كيفاش نحلو لاباط تاعنا. شوفوا ليبيسور قل من 5 ملم قل واحد 3 ملم هكداك. ودوكا لا فارس تاعنا نخلطوها. هاي ليك لاباط تاعنا لا فارس باردون. شوفوا انا حنزيد لها شويه كفريت درت شيكولا شويه غالبه عليها. فوالا زيدوا خلطوها مليح. فوالا هاي ليك لا فارس تاعنا كيفاش لازم تكون. هنا الهدف تاعنا الكفريت هو اللي يمد القرمشه هذيك للكاطو. لازم يكون الكفريت غالب شويه على الشوكولا. شوفوا كيفاش تكون هذه هي هكايا. دوكا واش نديرو نجيبو المول هذا ديالنا ونديرو هكايا شغل نطراسيو برك شويه باش لا فارس ما نديروهاش على خارجه عليها. نديرو سوا داخل الحبه. فوالا هكذايا. هكذا صدقوني هاد الكاطو فريمون سي با دي غاتو سي دي بار او شوكولا. فوالا هكذا. دوكا واش نديرو نعاودو نقطعو الحبه بالمول ونخلوها داخل المول هذايا طيب بيه. فوالا نحطوها فوق البابي نردوها بالمول تاعها. دوكا نزيد لكم حبه باش تشوفوها بيان هكذا. نعمرو هكذا ونغلقو. لازم بابي كويسون باش ما نديروش الفرينه والعجينه ما تبدلش ما تيبس باسكو كل ما نديرو الفرينه العجينه راح تيبس. هكايا نردوها بالبابي نحو الزياده هذيك. دوكا نوريكم هاي كيفاش نتحصلوا عليها. حنايا واش نديرو نعبزو شويه هكا باش تاخد كامل لا فورم تاع لو مول ونديروها طيب. انا الفور تاعي راهو يسخن دوك نديروها طيب نطيبوها كيما نطيبو لي صابلي 10 مينوت حتى 13 مينوت ماكسيموم. ما لازمش تكون تحرق بزاف باسكو ما لازمش طيب بزياده باسكو لا فارس هذيك راح تيبس. صافي نطيبوها ان فور موين 10 مينوت ا 13 مينوت با بلوس. بعد ما طابو لي باغ تاعنا هاملي كيفاش يطيبوا. اللي عندهم شالور تورنونت راهم يطيبوا en même temps بالفونتيلو هذاك يطيبوا من تحت ومن الفوق. كيما انا عندي غير الكويزينيير صافي نطيبهم من تحت ومن بعد نشعل لهم من الفوق شويه بالقسم يدخلهم شويه طياب من الفوق. هنايا نوريكم كيفاش باش نحو من المول. نجوزو الموس هكذا من هكذايا ونطبعوها تتنحى فاسيلمون باسكو لا بات سابلي ديجا هي فيها الكرا صافي ما تخافوش منها. دوكا واش نديرو نوجدو لو كلاصاج تاعنا. الكلاصاج اللي فيه الشيكولا والكاوكاو
هادشي كله واش نديرو لها، نقطعوها رقيق رقيق ونديروها في الميكرووند تذوب. هنا لو كلاصاج تاعنا اللي ذوبتو في الميكرووند. اللي ما تعرفش تذوب في الميكرووند دير في البان ماغي احسن واضمن. الميكرووند لازم تنحيها شاك فوا وتخلطي وتزيدي ترجعيها، ماشي تشعلي عليها الميكرووند وتخليها تحرق الشوكولا. صافي شاك فوا تنحي وترجعي، سينو ديروا في البان ماغي. هنا واش نزيدو، نزيد قيس مغرف قهوه تاع زيت هكذايا، ونحركها مليح، ونزيد شويه تاع الكاوكاو هذاك اللي مكسر. هذا بكم تنحوا هذاك الخشين اللي مرحي خشين. فوالا ونشوفوا الا نزيدو ولا لا. فوالا نزيدو لها شويه. هكذايا نزيدو هذه حتى نحصلوا على الكلاصاج اللي رانا حابينه. كي نديرو على ظهر المغرف نشوفوا باللي سي بون، هذا هو اللي انا نسحقه. دوكا واش نديرو، نجيبو الحبه تاعنا ونديروها هكا. هكذايا ونقصو الزايد. فوالا هاولي كيفاش نكلاصيوهم ونحو ليكسي، نحو هكايا شويه شويه بالمغرف ونكملو كامل الكميه ديالنا. كي بيان سور الكاطو لازم يبرد دافي، مام دافي رايح مايل للبروده، بداو ديروا الكلاصاج نورمال. كي يجمد كامل انا نوليو وتشوفوا الريزولطا. فوالا لي غاتو تاعنا الكلاصاج تاعنا راهو نشف. هاد لا كونتيتي دير لنا 8 حبات باسكو هادو حبات كبار. كون تحبوا ديروهم حبات صغار كاين لو مول فيهم صغير يجوكم 16 حبه. فريمون سي تا ايسيي هاد لو غاتو هذا يشبه قلنا لي بار دو ليون. دوكا ندوق لكم وتشوفوا. هاي كيفاش تجي داخل. بنينه بزاف بزاف. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه ديالي، وما تنساوش اشتراك وابوني وجام في العاده، بارطاجي وعطونا تعليقاتكم، عطونا واش رايكم، الى كاش نقائص كاش ان شاء الله باش نحسنوا في القناه هذه، باش نحسنوا في القناه ديالي. وسلام.